تلقى عند جذور واحد الشجرة مدفون فيها واحد الجوهرة كبيرة من المنظر كتفتن. لفها على منديلو ومشا فجلايلو كيهتر وداها لمرتو حادة. شوفي شوفي لاله حادة وشنو لقيت. هاد الجوهرة باينة فيها ثمينة وغا من المنظر ديالها اللي كيفتن باينة ما تكون غا ساويه. شافتها حادة وفرحات بزاف، عينيها خرجوا وقالت له. صافي هذه هي باب سعدنا، اخيرا غيتقاد السعد ديالنا ونخرجوا من هذا الفقر اللي حنا فيه. جمع زروال النوضه في الحال وعيني مالياهم الفرحة وقال لها. انا غادي عند خويا كبور نعلمو بهاد الشيء اللي لقيت. اجي لهنا فين غادي؟ ما كاين لا خويا لا صديقي في هذا الوقت. كيفاش لاله حادة؟ هذاك راه خويا وحياتنا كاملة وحنا كنتشاركوا الحلوة والمرة، ما نقد نخبي عليه هاد الشيء. هذاك خوك كان زمان قبل ما يتزوج ويدير دارو ووليداتو، حتى انت دابا راك تزوجتي.